باش نسجل معناها السيونس باش تكون مسجله وباش نبعث لكم الكور ما تقلقش روحك. يعطيك الصحة. غير مزيان. دونك باش نجيو تو لي زوند بروغريسيف. Donc propagation d'une onde sinusoïdale entretenue. Je نبداو تو بالديفينيسيون تاع onde باش تلقاوها. Donc l'onde est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel sans transport de matière. Donc je معنى onde progressive. Une onde progressive est une onde qui se propage dans un milieu illimité. Illimité في المات معناها dimension تاعو tend vers l'infini. Illimité في الفيزيك, il suffit de placer un coton qui va absorber l'énergie de l'onde. Donc le milieu يولي illimité ou ouvert, c'est la même chose. D'accord الاولاد؟ D'accord. مسيو بلي عاود فسر لنا illimité فيزيك. في الفيزيك تجي انت مثلا في الكورد, اخر الكورد تحط كوتون. ايش يعمل الكوتون؟ il va absorber l'énergie, معناها il va empêcher la réflexion de l'onde. خاطر l'onde progressive يعني تمشي ما ترجعش. كي تلقى هي اوبستاكل ترجع. كيفاش نعملوا لها مالا pour empêcher la réflexion؟ نحطوا لها كوتون. واضح. واضح. Donc pour créer un milieu illimité, il suffit de placer une pelote de coton, قطعة نتاع coton, pour empêcher toute réflexion de l'onde. Onde mécanique. Une onde mécanique est une onde qui ne peut se propager que dans un milieu matériel. كي نقولوا milieu matériel الاولاد اما solide والا liquide والا gaz. مثلا نعطيكم مثال, مثلا الصون c'est une onde. الصون في الهواء الفيتاس نتاعو تشوفوها من بعد في اخر الدرس, الفيتاس نتاعو السيلاريتي نتاعو 340. في الليكيد في الماء 1500 متر في الثانيه, وفي السوليد في الحديد 5000 متر في الثانيه. معناها لوند ميكانيك هذه كيما الصون كيما لوند على سيرفاس دو لو تمشي كان في ميليو ماتريال. مالا شنو هي اللي اوند ماهيش ميكانيك؟ قال لك كيما لوند نتاع البورتابل. لوند نتاع البورتابل كي نسكر على روحي انا في بيت بولار وكل شيء توصلك لوند. لوند ما يهمهاش حتى ولو ما ثم حتى شيء, ولو معناها المهم معناها ثم هواء ولا ما ثمش هواء في الفيد ولا مش في الفيد. لوند الكترومagnétique توصل اللي هي نتاع الراديو نتاع التلفزه نتاع البورتابل, هذيك تسمى اوند الكترومagnétique. وي لوند ميكانيك كيما لو لوند دون كورد على سيرفاس دو لو, لوند سونور, هذوما سو سون دي زوند ميكانيك. على خاطر تو نفسرها لكم بالباهي من بعد لوند سونور. خلينا توا في الكور نتاعنا. Onde transversale est une onde dont la direction de propagation est orthogonale à celle de la perturbation. هذه اللي حكينا عليها قبيله. وثم bien sûr l'onde longitudinale est une onde dont la direction de propagation est identique à celle de la perturbation. À la surface de l'eau في الكورد هذوكم transversale. D'accord. واللوند سونور تو نشوفوها اللي هي اوند لونجيتودينال. تو نوريكم دي زانيماسيون تفسر لكم الحكايه. باهي يا سيدي. بروباغاسيون دون اوند سينوزويدال لو لون دون كورد. قد بقينيها شحال لون جيبوا لنا التكست سانتيفيك. ركزوا باش الديسبوزيتيف تو بور كريي اون اوند دو لون دون كورد. عندنا فيبرور هذاك الالكترو ايمون هذاك يتسمى فيبرور, ومن لوطا ثم لام فيبرونت. دونك الفيبرور باش يعمل il va faire vibrer la lame. واللام بما انه مربوط فيها كورد الاستيك, دونك الكورد الاستيك هذيك باش تخلق فيها اوند كما كنا نشوفوا تو. سمعوا فيها ما هو؟ ايوه سي. وعلى à la fin de la corde on a placé du coton. Pourquoi? Pour empêcher toute réflexion de l'onde. Voilà, pour empêcher la réflexion de l'onde. توا باش نشوفوا باللوميير اوردينير يعني بضوء ربي كما نقولوها. On observe une bande de flou, يعني هذيك تظهر لك sous forme de bande de flou ما يتشاف فيها حتى شيء. Donc tu représentes les différentes positions de la corde. يعني بالعين بما انه الفينومين رابيد دونك بالعين تشوف كان شي بوند فلو ما تنجمش يتفرق معناها. ce sont les différentes positions. دونك باش نشوفوا بالوضوح يلزم ستروبوسكوب. اوبسيرفاسيون. نعم. شنو ستروبوسكوب؟ شكون معايا؟ ياسين. ستروبوسكوب ما عملتوش الاكسبيريونس انتم بالستروبوسكوب؟ لا عملناها احنا.
حتى نحن عملناها. باهي ياسين. توا من بعد شويه لحظه بركه، لحظه. توا عندي فيديو فيها الستروبوسكوب. يعطيك الصحة. وي مشو موجودين اللي تي بي مثلا نتاع لوند في التونس كولا؟ موجودين اهي. لحظه بركه، معناها ما غير ابونمون نجمو نلقاهم على اليوتيوب. ثم اللي موجودين على اليوتيوب ثم لا. لحظه بركه. كان كاتريام فوالا. دونك الكاتريام نمشيو انيماسيون. انا نقولك حسيلو ياسين. تو نجيبها نتاع ستروبوسكوب ونفسرها. الستروبوسكوب هذا شنو هو؟ اباري توريك الحاجات بالرالونتي وتنجم توريها لك حتى هي فيكس وهي تتحرك. داكور. دونك ماهيش حاجه كبيره بالنسبه للستروبوسكوب، جوست باش تحفظ هذوما. شفت هذه الان، هذه الفريكونس، هذه الفريكونس نتاع لوند. كي نقولوا ان او تتسمى فريكونس ديزيكلير ولا فريكونس دي ستروبوسكوب. دونك كان تحب تاخذ نوت بحذاك، الان سي لا فريكونس دو لوند وان او سي لا فريكونس دي ستروبوسكوب. واضح. مثلا نعطيك مثال ياسين. مثلا انت عندك الان او 25 والفريكونس نتاع لوند 50. ال 50 شو تساوي؟ قال لك تساوي 2 فوا 25. وقتها الكورد تشوفها فيكس ما تتحركش، تظهر لك فيكس، اما هي تتحرك. بالستروبوسكوب تظهر لك فيكس. اي on observe une corde qui a la forme d'une sinusoïde et qui apparaît immobile. Donc انت كي باش يعطيك هو الفريكونس نتاع الستروبوسكوب، انت جوست ثبت الان كيفاش تلقاها. معناها مثلا اعطيتك انا الان او 50 واعطيتك الان 100 تساوي 2 في 50. دونك باش نشوفها ايموبيل. اما انا سي سون دي كيستيون صعيب باش يتيحوا، لكن ما يسالش. جوست احفظ لي ريلاسيون. دونك ريلاسيون هنا اش قال لك اذا كان تلقى الان اكبر شويه من الكا ان او. مثلا انت عندك الان او، تو تشوف الاكزرسيسات موجودين. ان او عندك 50 وانت الان عندك مثلا 101. فهمتني؟ 101 اكثر من 2 فوا 50. وقتها on observe une onde qui prend naissance au niveau de la source. توا لوند باش تشوفها بالرالونتي، هذه رالونتي تسمى رالونتي ديريكت. باش تشوفها بالرالونتي وخارجه من السورس وتبعد على السورس، معناها عاديه، اوند عاديه خارجه من السورس وتبعد على السورس. توا الكا الثاني اللي هو يشبه في الافلام، لك ساعات تبدا كهرباء تجري وانت تشوف العجله تدور بالتوالي. علاش؟ خاطر العجله عندها فريكونس والكاميرا عندها فريكونس. نطيحوا في الكا هذايا. شنو الكا هذايا؟ ان اقل شويه من الكا ان او. مثلا الان او 50 والان 99 مثلا، ولا 98 ولا 97. 2 ان او تولي 100، والان مثلا نقولوا 99 اقل شويه من 2 ان او. شنو تشوف؟ تشوف اون اوند بيان سور كي سو بروباج اون سو رابروشون بروغريسيفمون دو لا سورس. يعني لوند باش تمشي وتقرب من السورس. تمشي وتقرب من السورس. دونك يتسمى لو رالونتي انفيرس. وهي في الاصل تمشي جوها باهي، معناتها تمشي في السونس العادي. لا البوتي بي تمشي في العادي، البوتي سي تمشي في العادي. اما يسفي يا جماعه، شوف يسفي باش تحفظ لي ريلاسيون هذوما وتحفظ وقتاش رالونتي ديريكت وقتاش رالونتي انفيرس. هكا هو، ما عندكش باش تفسر اي حاجه اخرى. هو باش يعطيك لي فريكونس وباش يقول لك ايش ثم. قول له انت مثلا ثم ايموبيليتي، معناها ماهيش تتحرك، والا رالونتي ديريكت ولا رالونتي انفيرس. هكا مسيو. وي بس تنجم الان كما نقولوا احنا تكون 49 ولا 48، نجم الان او تكون 50. نجم يكون الكا لا يكون الكا سي هذاك. انا انت قلت لي الان 49 والان او 50، معناها الان اقل شويه هكا. اي معناها الكا يقال 0. لا الكا يقال 1. لا الكا يقال 1 ديما. اي هذاك شنو الكا يقال 1. يعطيك الصحه. من ال 49 اقل شويه من ال 50، الكا يقال 1. هذاك رالونتي انفيرس. نجم بيان سور. باهي توا لوند عندها 2 بيريود.
عندها دو بيريود بيريوديسيتي تمبوريل. باهي هنا باش نرجع لكم الانيماسيون اللي كنا نشوفوا فيها. باهي توا خلينا نخلوها برا على الاخر. شفت هذايا بوان اس، ركزوا على البوان اس. اش عندكم البوان اس؟ دونك اش قاعد يعمل؟ قاعد يعمل في موفمون ريكتيليني سينيزويدال كانه سوليد معلق في ريسورس اكزاكتومون لا ميم شوز. هذاك عنده بيريود، هذيك تسمى البيريود تمبوريل، يعني بعد اون بيريود تي يعاود نفس الشيء. هو هذيك تسمى تسمى بيريود تمبوريل تي. باهي تويكا يا جماعه سي اون اريت الفورم نتاع الكورد. هي شنو هي الفورم نتاع الكورد؟ سي اون سينوزويد، صحيح ولا؟ قال لك الفورم نتاع الكورد الي بيريوديك. الفورم نتاع الكورد الي بيريوديك معناها هي بيدها ريبريزونت اون بيريوديسيتي سباسيال. اش معناها سباسيال؟ معناها في الاسباس. شفت من البوان هذا للبوان هذا، هذيك سي لا بيريود سباسيال، بيريود في الاسباس. خاطر بعد نفس الديستانس هذه يتعاود نفس الشيء، بعد الديستانس هذه يتعاود نفس الشيء. هذيك تسمى لامدا، هذيك تسمى لامدا. الديستانس هذه اونتر دو ماكسيموم سكسيسيف ولا اونتر دو مينيموم سكسيسيف، هذيك لامدا. باهي فين نشوفوها لهنا؟ قال لك لهنا اللامدا راهي مش لهنا. علاش؟ خاطر هنا ثم الطون، هذه سي لا سينوزويد دو طون. ما وين اللامدا؟ قال لك شوف مثلا كان نحطوا بوان روج لهنا يا الاولاد، نحطوا بوان روج لهنا ونحطوا بوان بلو لهنا. ما بين الروج والبلو هذيك اللامدا. مالا فين نلقاوها اللامدا؟ قال لك اللامدا تلقاها كان في السينوزويد ديسباس. اي هو التي فين نلقاها؟ قال لك تلقاها في السينوزويد دو طون. فين التي؟ ها هي التي في الكورب هذه التي، وفي الكورب هذه رد بالك هذه لامدا. خاطر هذه ايكغيك اون فونكسيون دو كوا؟ قال لك هذيك ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. هذه ايكغيك اون فونكسيون دو اكس وهذه ايكغيك اون فونكسيون دو كوا؟ دو طون. فونكسيون دو طون. شفت بالله باش تكونوا اموركم واضحه. شفتوا ايكغيك اون فونكسيون دو طون هذه بالضبط كيما في الموفمون ريكتيليني سينوزويدال في الميكانيك. اما هذه ما نعرفوهاش، هذه جديده. ايكغيك اون فونكسيون دو اكس جديده ما عندناش منها قبل. هذه اللي زايده، هذه اللي مدخله الدنيا بعضها ريتوها. اما ما تنساوش اللي هذه كما قلت لكم هذه لامدا، هذه لامدا en fonction de x. خاطر y en fonction de x وهذه t على خاطر y en fonction du temps. في الكور نتاعنا قال on remarque que chaque point de la corde reproduit identiquement le mouvement après une durée bien déterminée. Notre t appelée période temporelle. On dit que l'onde a une périodicité temporelle، يعني بعد وقت معين تعاود نفس الموفمون. توا شنو صور لنا؟ صور لنا لا كورد هذه، انا مصوره لا كورد. صور اش قال توا؟ قال après une distance bien déterminée. Notez lambda اللي قلت لكم appelée période spatiale ou longueur d'onde, la forme de la corde se reproduit identique à elle-même. On dit que l'onde a une périodicité spatiale. يعني هنا تاخذ ديستانس هذه اللي هي لامدا، بعدها هي تلقى نفس الفورم نتاع الكورد بيان سور. دونك الكورد عندها une double périodicité. دونك البيريوديسيتي لامدا هذه تسمى périodicité spatiale وتسمى زاد longueur d'onde. تسمى زاد longueur d'onde. باهي نرجعوا توا. Conclusion, l'onde a une double périodicité, une périodicité temporelle grand T et une périodicité spatiale lambda. Lambda. باهي ها سيدي نواصلوا. شنو يصل هو دابا البيريوديسيتي؟ نعم. شنو يصل؟ شنو يصلحوا بيان سور يصلحوا باش نخدموا بهم. معناها كيما انت تستحق البريود قبل باش تطلع الاوميغا، تستحق البريود باش تطلع انستون معين، توا تستحقها باش تطلع بوزيسيون معينه. شفت البريود تي قبل شنو تطلع بها انت؟ نطلع بها الاوميغا. ايوه شنو الاخر؟ تنجم تطلع بها لي زانستون. نعطيك انا الفريكونس نجم تطلع لي زانستون. ايوه يا عزيز، ايوه يا عزيز. فما ريلاسيون بين لامدا و تي. اي توا هذيك هي اللي باش يعطيها لنا هو، باش يعطينا ما بيناتهم بيان سور. قال définition la longueur d'onde. La longueur d'onde lambda est la distance parcourue par l'onde pendant une période temporelle t. ريتوها هذيك اللامدا هي التلفزه تي في.
لامدا هي تي في، هي التلفزه، هي في سور ان. هات نشوفوها توا سور بلاس، هات نشوفوها علاش اللامدا هي تي في. سيدي نرجعوا توا اون فا اريتي وتوا تشوفوا كيفاش اللامدا هي تي في. هذه en fonction de x خاطر لامدا. اي توا باش نوريكم en fonction de x، لكن السورس باش نخليها جوست معناها السورس باش نخليها تعمل بيريود هكا. وشوفوا لوند بقد تقدم. توا انا في الانستون تي ايكال زيرو، لوند ما قدمتش. دونك توا باش تبدا. توا الطون اللي مشى قداه؟ قال لك الطون مشى تي سور 4. معناها السورس عملت 4 بيريود، صحيح ولا؟ تي سور 4. هات نخليوها تعمل تي سور 2 توا عملت تي سور 2. داكور؟ باهي هات نخليوها تعمل 3 تي سور 4. هاي عملت 3 تي سور 4. توا باش تعمل تي سورس. دونك لوند بقد قدمت بلامدا. شفت الموفمون هذا في البوان الازرق، هذا الموفمون اللي كان لهنا، الموفمون اللي كان لهنا هنا قدم بلامدا. باهي هات نزيدوا يا جماعه، هات نزيدوا بيريود اخرى. عسوا معايا باش نزيد بيريود كامله. توا باش نزيد بيريود كامله. هاني طلعت هبطت عاودت هبطت ورجعت. هذه بيريود ثانيه. قدمت كي عملت 2 بيريود. 2 لامدا. يا سي دو سويت. هات نزيدوا نص بيريود. هاي سالج. دونك الوقت هو 2.5 تي. قدام مشات 2.5 لامدا. قال لك من غير ما تكسر راسك، اذا كان الطون يساوي مثلا بي فوا تي، راهي الاكس اف هذه تساوي بي فوا لامدا. هذه باش نستعملوها برشا. سي تي ايكال بي فوا غران تي، اكس اف ايكال بي فوا لامدا. نرجعوا لها في لي زيكزيرسيس. سي بون؟ فهمتوا بالباهي اللامدا ولا نعاود؟ شنو هي حاجه فوا بي شنو هي؟ نرجعوا لها في ليكزيرسيس، ما تخلقش روحك مع المهم انت هاك فهمت توا انا كيف الطون اللي مشى 2.5 شو لقيت لامدا. هاي من هنا لهنا لامدا 2.5 لامدا حسب الطون اللي انت بتعديه. باهي هنا بتبيع الفي بالمتر بار سكوند، الهرتز واللامدا بالمتر. ها باش يوريها بشوي. قال لك اتي ايكال تي سور 4. شوف الفني اتي ايكال 2. شوف لوند كيف اني تي 3 تي 4. شوف كيف اني توا باش يكمل اتي ايكال غران تي. مشات لامدا باش سيليريتي في مالا الطون قداه غران تي والديستانس قداه لامدا بنا فيتاس في الفي. دونك لامدا هي تي في. فهمنا الطون قداه يا الاولاد؟ الطون غران تي ولا لا؟ والفيتاس قداه في. ما قلنا كون الديستانس اللي مشاه الاكس اف قداه توا الاكس اف تساوي لامدا. لامدا تساوي التي فوا تي في ولا تي سور ان. Donc, on a xf fois t. Or, lorsque t égale à grand t, on a xf égale à lambda. Donc, lambda égale à b fois t. واضح؟ واضح. أو باش نمشيو للمات. تو كان فهمنا الفيزيك. تو باش نمشيو للمات. Donc, تو باش يحكي على diagramme de mouvement d'un point de la corde et sa sinusoïde de temps. Loi horaire d'un point de la corde d'abscisse donné. On note θ le temps par l'onde pour arriver au point M. الثيتا انا هي توا فين في البوان اس بدات في الانستون زيرو. تلاحظوا في الفلاش نتاع السوري في البوان اس بدات في الانستون زيرو. وقتاش وصلت للبوان ام الانستون ثيتا شو يساوي ثيتا؟ يساوي الديستانس هذيا نقسمها على الفيتاس على السيلوريتي. ثيتا ايكال اكس سور في. دونك مالا اونتر زيرو و ثيتا البوان ام فاش يعمل؟ لا اونتر زيرو و ثيتا البوان ام فاش يعمل؟ يتحرك. قولوا لي يضرب في النوم كيفكم انتم؟ يضرب في النوم. هات نعاود صبر والله الصبر.
شوفوا باش نعاودوا. شوفوا اللي هو يضرب في النوم. لحظه برك. مسيو سامحني برك قلنا اوروبو ما يتحركش بين زيرو وتسعة. اي قلنا اوروبو. انا حبيتكم تقولوا لي اوروبو. استنى لحظه ريان جوست اللحظه هذه. ولا قلت. شوف هذا البوان اس. هذا البوان ام. يا ربي ريتوا البوان ام. اون فا ديكلونشي لوند. هو راقد. هو راقد باش يتحرك في الانستون تيتا. فوالا تاو تحرك. هذا نشوفوها بطريقه اخرى احسن. يا ولدي هابط انت. الصبر. اريتي. باش نشوفوا توا باش نشوف البوان ريتو. البوان روج هذاك باش نخليه في السورس. بوان روج خليه في باش من بعد البوان بلو باش تاخذوا راحتكم باش تفهموا الحكايه. ماركي اون بلو. نمشيو ماركي اون روج. انا الروج في السورس. دونك جو في ديماري. بدا الاس ولا لا؟ بدا الموفمون تاع الاس. الام ما بداش. لا مازال ما بداش. علاش؟ خاطر الام هاو لهنا ولوند ما وصلتلوش. انا راقد حتى اللحظه هذه توا البوان ام il va se mettre en mouvement. فوالا. اونتر تيتا فاش يعمل الاخ ام؟ يضرب في النوم. اوروبو. يعطيك الصح. نرجعوا مال. دونك تي اونتر 0 تيتا y ام ايكال 0. تي اكبر تيتا. الموفمون اللي يعملوا ام توا الاس باش يعملوا بعده ولا عملوا ديجا. عملوا قبل. ولا جاوبوني. تو نقول لكم انا من هكا راكم ما تغلطوش جمله. انا بيني بين روحي نقول توا الموفمون اللي باش يعمل توا الاس عملوا قبل ولا بعد؟ عملوا قبل. يعطيك صح. عملوا قبل سيني موا. عملوا بعد بلوس دي. اش معناه؟ معناه y ام دو تي ايكال y اس دو تي موان تيتا. علاش موان تيتا؟ معناها الموفمون اللي يعملوا ام توا راهو ديجا عملوا الاس قبل بتيتا. قبلوا. كي تقول قبلوا كي تذكر كلمه قبلوا حط تي موان تيتا. بعده تي بلس تيتا. باهي. الاي ام شو تولي ا سينوس اوميغا تي موان تيتا بي اس. ريت ما حطيناش تي برك. تي موان تيتا شو تولي اوميغا تي موان اوميغا تيتا. صحيح ولا؟ عملنا نشرنا. معايا ولا تضربوا في النوم؟ اي معاك. توا نشرنا الاوميغا مي دو بي سور والتيتا والتيتا اكس سور في. ولا شي تلفزه لهنا. مسيو لمدة. التلفزه هي شنو؟ عاودنا من الاول لحظه. لا شوف تلاها خاطر انا الريق نتاعي. لا عاودنا مش من الاي ام دو تي ايكال اسينيوس هذيك. باهي لحظه برك نجيب بوزة ماشي. شكون اللي يسأل؟ انا شكون انا؟ ياسين راهي كورونا ما تحبش اللي ريقه شايح. لطف زين. ياسين شوف ياسين تسمع فيني؟ ياسين اي مسمعك معايا. باهي شوف يا ياسين تو احنا كي كنا نتفرجوا في ليزانيماسيون وقت لي البوان الموفمون ذاك الاس عملوا قبله ولا بعده؟ قبل. صحيح ولا؟ قبله. معناته لي موان تيتا. يرحم والديك. شوف ياسين انت كيف تريزوني في الاكزرسيس خاطر ساعات باش يعطيك الاي ام ويطلب منك اس راه في الاكزرسيسات مش كيما الكور بالضبط. يعطيك الاي ام ويعطيك الاي اس. انت شو تقول؟ تقول الموفمون اللي يعمل فيه ام توا ولا الموفمون اللي باش يعملوا الاس توا راهو باش يعملوا الام بعد. صحيح ولا؟ الموفمون اللي يعملوا اس توا وقتاش يعاودوا ام؟ بعد ولا قبل؟ بعد. وقتها تعمل بلوس. وتوا كي تقول الموفمون اللي يعمل فيه توا الاس ديجا عملوا قبل وقتها تعمل موان. دونك هنا ياسين مايل اي اس هي شنو هي؟ ا سينوس اوميغا تي بلس في اس. اي اس هي ا سينوس اوميغا تي في اس. لكن عندك ما عندكش اي اس دو تي. ايش عندك؟ اي اس دو كوا تي موان تيتا.
دونك نحينا ياسين التي وش حطينا في بلاصتها؟ مون تيتا بعد نشرناها مش ولات لنا أوميجا تيتا. سينوس اوميجا تي مو اوميجا تيتا بلس في اس. يرحم والديك. الأوميجا نعرفوها هذيك صاحبتنا عن عشرة بيناتنا دو بي سور تي، والتيتا جديد علينا لكن هي الفورمول نتاعها اكس سور في. إكس سور. اي ظهرت لنا التلفزه لوطا اي والتلفزه هي اللامدا. لامدا هذه يا جماعه كما قال لك شي تابلير تكتبها ديريكت. قال لك شي تابلير تكتبها ديريكت. هي الفي بس في دو اس هذيك شنو هي؟ الفاز انيسيال نتاع السورس. شوف يا اخي في دو اس والفي دو ام قد لا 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 مش نقول لك. لحظه بركه نكتب لك لحظه بركه. بس لحظه ولا ايغريك اس اللي هي ايجال سينوس اوميجا تي بلس في اس منين جبناه؟ لحظه بركه مش نقول لك. هذه الساعه هذه اليغريك اس. هذه اليغريك اس سينوس اوميجا تي بلس في اس. وش احنا قبيله قلنا هي اليغريك اس. وش قلنا اليغريك كاني معناها سوليد في رسار او عندها سينوزويد. دونك نكتبوها سينوس اوميجا تي بلس في اس. هذه معناها على اي بوان انيمي دا موفمون ريكتيليني سينوزويدال. هذه الايغريك. اما انت ايش عندك؟ ايغريك ام ما تساويش ايغريك اس، تساوي ايغريك اس تي موان تيتا. باهي تو باش نكتب ايغريك ام. اغزر لي باش نكتب لك توا الايغريك ام. دونك الايغريك ام ها هي الايغريك ام هي سينوس اوميجا تي بلس في ام. بيان سور هذه وقتاش هذه؟ قال لك هذه وقت اللي تي اكبر من تيتا. باهي توا يا عزيز شوف الفي ام اكواتي قال. في ام تحب على الفي ام قال لك هي موان 2 بي اكس سور لامدا سور ا بلس بلس في اس. شفت توا الايغريك ام لوطا هذه ايغريك ام لوطا. عزيز مش عزيز اسال السؤال. ياسين لا الايغريك اس ثم شكون سال على الفي ام؟ انا بس عمر. عمر الفي ام ريت هذه سينوس اوميجا تي اللي بعد الاوميجا تي هذاك الفي ام. اللي بعد الاوميجا تي هذاك الفي ام. والفي ام ديبون دو لا بوزيسيون دو بوان. انا لي بوان الكل ما عندهمش نفس الفي ام خاطر في ام اون فونكسيون دو كوا؟ اون فونكسيون دو اكس. فاهمين؟ اي عايش. واضح؟ باهي خلينا نتعداو تو شويه. يا سيدي قال لك سينوزويد دو طون ما عندكش 50,000 سينوزويد دو طون. ما لقد عندك زوزة كاو سينوزويد دو طون. علاش عندي زوزة كاو؟ قال لك على خاطر الفي اس يا تكون زيرو يا بي. مسيو تو في هذيك في لا ما فهمتش اسمها حاب نطلع قداش من لامدا مسيو. لا قداش من لامدا بعد مش تو. مسيو علاش ما ثماش بي سور 2 ما تنجمش تبدا من الأ مثلا؟ كيفاش؟ علاش ما ثماش بي سور 2 ما تنجمش تبدا من الأ وموان تنفسركم علاش. اسمعني تنقول لك علاش. على خاطر في الميكانيك تنجم انت تخدم السوليد والرسار يبداو يخدموا وتختار الوقت كيما تحب. في الوقت اللي باش تبدا فوزالي ديكلونشي لو كرونومتر. اور انت كي باش تبدا السورس باش تكون اون في البوزيسيون ديكيليبر. في البوزيسيون ديكيليبر عندها دو بوسيبيليتي، يا باش تطلع الفوق في اس ايكال 0 يا باش تهبط لوطا في اس ايكال بي. هذاك علاش على خاطر في الانستون زيرو هي تبدا. مش كيما في الميكانيك يقول لك انا راني خدمت السوليد والرسار وفي لحظه اللي هي تعدات بكذا انا جي ديكلونشي الكرونومتر. لا هذيك ما ثماش في العمر. فهمتك. شوف توا شفتوا هذه فانا بارتي هذه قال لك هذه في البارتي بوزيتيف. دونك بما ان في البارتي بوزيتيف دونك الفي اس باش يكون زيرو. باهي وهنا فانا بارتي في البارتي في اس كيفاش باش تكون؟ باش تكون بي
هذه بيان سور هي تيتا، خلينا نزيد نوضحها. وهنا هذه هي تيتا. باهي مالا هذه شنية هذه يا جماعة؟ هذه شنية؟ هذيك غون بي. هذيك غون بي. باهي أنا لو كان يعطيني الإكس نتاع البوان هذايا، يعطيني معناها الإكس نتاع البوان إم، نجم نطلع سيليريتي، وعادة يعطيك سيس الإكس. هنا سيليريتي خاطر التيتا شنو تساوي؟ قال لك التيتا تساوي إكس نتاع البوان إم سور في. داكور؟ دونك سيبوزون هو في اللينونسي عطاني الإكس إم، وانا من الجراف شنو باش ناخذ؟ قال لك باش تاخذ تيتا. مالا نجم نطلع له تي. اي انا كي طلعت له سيليريتي باش نقول في اكوات ايغال اكس ام سور تيتا. اي وانا ما عندي تي زاد البريود نجم ناخذها ولا لا؟ دامني نجم ناخذها، النجم نحسب له زاد اللامدا اللي هي كالعاده التلفزه. مسيو سامحني التيتا من نجيبها جرافيكمون؟ هوني قدام. هو باش يعطيك سين 18 دو طون، باش يعطيك كل هذيك عندك يا ياسين. هي سي بون باش تقراها ديريكت انت. ايوه فهمنا؟ كيفاش؟ مانيش نسمع فيك. علي صوتك. التيتا مسيو شبيها؟ نفسها هي الاكس اي من البوان اللي بديت. لا يا لا تيتا سي ان طون، وقت. تيتا هو الوقت اللي وصلت فيه لون. استنى غنعاود لها، استنى راهي الانيماسيون هي الكل يا ودي زي. استنى تو نعاود لك. باهي اغسل. هنا شوف هاو كرونومتر، ريتو كرونومتر هنا. كرونومتر باش نخدموا لوند وقت اللي توصل للتيتا بالضبط. تو نحبس الكرونومتر. شوف باش نحبس الكرونومتر. عس عليها مازالت ما وصلتش. تو وصل التيتا قداه 1.83 سكوند. الوقت اللي وصلت فيه للوحد نعاودوا مرة أخرى باش تفهموا مليح الحكاية. معناها حكاية وقت. مارش. دونك on va démarrer. استنى يكمل هذاك. on va démarrer. دونك توا ما خلطتش. توا تيتا هاوني 1.83 1.85 سكوند. دونك خاطر توا فاتت شويه بريك 1.83. دونك فاهمين؟ هذاك تيتا هو وقت ماهوش ديستانس. نرجعوا لكم نواصلوا. فماشي دوتر كيسيون؟ لا الجماعه اللي عنده كيسيون يتفضل. ما يسالش حتى كان توا الحكايه ماهيش واضحه. غدوه قول لي يا مسيو راه ثم بوان زاد مازال ماهوش واضح. كيفاش نعطيك توا لي زابليكاسيون نهبطهم لك. دونك قول لي راهو مش واضح نزيدوا نشوف. ان شاء الله ربي بعد علينا كورونا ان شاء الله. لا ادويه قال طلعوا ادويه ان شاء الله يا ريان، ان شاء الله يا رب. باهي خرج فيه الفيديو مسيو. تولى هي في الفيديو بالله. ريان باش تشيح لي ريقي باش نشرب. بسم الله. اسكت يا ريان اسكت، خلينا نقراو. يا سيدي يا سيدي. Aspect de la corde à un instant donné T1, sinusoïde des espaces. On note XF, la distance parcourue par l'onde à l'instant T1. XF égale à V fois T1. ريتوها الXF هذيك ما تنساهاش. علاش؟ خاطر بها هي زادت تطلع السيليريتي. قال لك باش تطلع السيليريتي ما عندكش بليزيور كا. تو في الاكزيسيات نحكي لكم عليهم. عندك 3 كا. اما انت عندك البريود وعندك الفيتيس سيليريتي، عندك البريود وعندك اللامدا. دونك لامدا ايجال تي في طلع سيليريتي. والا عندك سينيزويد دو طون، اللي كنا نشوفوا فيها قبيله تيتا ايجال اكس سور في. والا من لامدا تو غادي لامدا. استنى شويه ما ندخلوهاش بعض. خلينا نكمل نحكي على السيليريتي وسني على اللامدا. والا عندك سينيزويد ديسباس اللي هي قدامنا توا. كيفاش نطلع السيليريتي؟ عندك اكس اف ايجال في فوا تي 1.
نعودهم لي 3 كا. اما عندك انت عندك اللامدا وعندك البيريود. لامدا ايجال تي في طلع سيليريتي، والا عندك سينيزويد دو طون تيتا ايجال اكس سور في طلع سيليريتي، والا عندك سينيزويد ديسباس اكس اف ايجال في فوا تي 1. قال لك ما ثماش اون كاتريام ميثود، ثم حتى ميثود اخرى. اعطاني سينيزويد دو طون نستعمل تيتا ايجال اكس سور في، اعطاني سينيزويد ديسباس نستعمل اكس اف ايجال في فوا تي 1. باهي او باش نجاوبك قدام اللامدا. هيا شوف يا ريان، هذا باش نبدا منه. هنا لامدا ريت هذه في الاخر نقدو بالستيلو خير. باهي ناخذوا ستيلو. دونك شفت هذه يا ريان، هي تروا لامدا، هذه لامدا. باهي كيف نجي لهنا هذه لامدا ثاني، هذه لامدا اخرى. باهي وهذه يا سيدي يا بن سيدي كما قال فارس، هنا الاكس اف تساوي 3 لامدا. طبعا الاكس اف معناها لا الاكس اف تساوي 3 لامدا. هنا معناها تي 1 هذيك ريتها تي 1 هذيك ديريكتومون باش نقولوا راهي 3 تي. علاش؟ خاطر هنا باش نكتب له انا، شوف باش نكتب له، باش نكتب له اكس اف، خاطر الفيديو هذه باش قاعد نسجل لكم فيها. الاكس اف قلناش احنا في فوا تي 1 ولا لا؟ لكن هي شنية في الكام تاعنا هذا؟ هي 3 لامدا في فوا تي 1، صحيح ولا؟ اللامدا مش التلفزه. عباره عن ناحيه الفي، نستعمل اللون اخر تي ان هي 3 تي. نحي الفي منا ومنا، ايش تبقى لي؟ تي 1 كوتي قال 3 تي. مالا توا احنا باش بدينا، قال لك انت بديت باكس اف، سامحوني خلينا نكتب لنا اكس اف، بديت حسبتها من الجراف اللي اعطاك هو 3 لامدا. مالا اوتوماتيكمون شو تقول؟ تقول تي 1 يقال 3 تي من غير نقاش، من غير ما تكسر راسك. اكس اف يقال 3 لامدا، ديريكتومون اكتب له تي 1 يقال 3 تي، وانت مميل للشاشي. امورك واضحه. يحب على ديمونستراسيون هانم 2 ليني ماهمش برشا، 2 ليني نكتبهم له. باهي نواصلوا توا. هنا في السينيزويد ديسباس هذه ريتوها سينيزويد ديسباس. بعد الاكس اف اش ثم؟ قال لك بعد الاكس اف هذوكم لي بوان اللي ما وصلت لهمش لوند، ها هما ريتهم لي بوان هذوما لوند مازالت ما وصلت لهمش. اي هما او موفمون ولا ماهمش او موفمون؟ لا قال لك مازالوا يقدروا. قال لك جماعه التسونامي اللي صار عليهم التسونامي، قال لك لو كان في بالهم اللي ثم اون جايه في المحيط راهم هربوا من بكري، اما هما ما في بالهمش. علاش؟ خاطر كان معناها الارتفاع نتاع لوند تقريبا 30 متر، بينما المحيط معناها العمق نتاعو كبير برشا، ما ظهرتش لوند، كان شي كي قربت للشط. اور كي قربت للشط سي معناها حصي لما في الصدور. دونك لي بوان هذوما مازال ما في بالهمش اللي ثم تسونامي جاي. هذوما لي بوان هذوما. دونك شكون من لي بوان هذوكم في الكور؟ سو سون لي بوان اللي الاكس نتاعهم اكبر من الاكس اف. ها هي الاكس فين؟ هما لي بوان هذوما. اي شنو حكايتهم هذوما؟ قال لك هذوكم لي بوان اللي ما وصلتهمش لوند. مالا الايكغيك نتاعهم قداه؟ قال لك الايكغيك نتاعهم 0. صحيح ولا؟ لوجيك برشا. انا لي بوان هذوما مازالت ما وصلتهمش لوند، دونك ايكغيك اكس يقال 0. ولي بوان الاخرين بيان سور بداو يتحركوا، مادام بداو يتحركوا دونك عندهم ايكغيك فونكسيون سينوزويدال. باهي اسكو il y a des questions قبل ما نتعدى للي بعده؟ شوفوا توا سينوزويد ديسباس اللي بالازرق هذاك الماء. سامحوني هنا لحظه برك. السينوزويد ديسباس هذه في الماء، واحنا مازلنا ما بديناش الماء. على كل تويك الديفازاج تاع مسيو. اي واش نحكي على الديفازاج، اما على سينوزويد ديسباس جوست باش نوريكم السينوزويد ديسباس نحكي فيها، وبعد تالي لحظه برك نجيب لكم السينوزويد ديسباس. لحظه برك.
juste. Juste لحظة برك. خاطر كيما سينيزويد دو طون فيها 2 كا، السينيزويد ديسباس زاد فيها 2 كا برك. نحبكم تشوفوهم 2 كا ولا الفرق بيناتهم. سيدي هذه سينيزويد ديسباس، ها هي سينيزويد ديسباس، هذه طون ماشي سينيزويد ديسباس، ها هي سينيزويد ديسباس. دونك لاحظوا في سينيزويد ديسباس ثم 2 كا. شفتوا البلوس هنا وين؟ البلوس هنا في اس ايكال 0 ريتو. دونك وهنا شوفوا الفروندونت اللي قبله في البارتي نيجاتيف في اس قداه في. ناخذوا منها هذه، قال لك نجموا ناخذوا منها لامدا، ونجموا ناخذوا منها بيان سور الاكس اف، ناخذوا منها اللامدا والاكس اف. داكور فاهمين؟ باهي يا سيدي. دونك نرجعوا تو للكور نتاعنا. هنا تحطت بالخطا هذه. نمشيو تو للديفازاج، كومباريزون دي دو موفمون. déphasage. Donc, on considère donc 2 points de la corde M1 et M2. كل واحد عنده Y M1. دلتا في égale في M1 moins في M2. شفتوا الفي M1 باش عوضها يا جماعة؟ ولا جات؟ نخليو للسنة الجاية. اي باش نسجل لكم هذه، باش نبعثها لكم ونبعث لكم لي زيكزارسيس. ميساج ابداو لي زيكزارسيس باش نبعثهم ساهلين، والسيونس الجايه حتى نفهموا في الليل السيونس الجايه وقتها. باهي بس اوكي ان شاء الله بالتوفيق. هذه الساعه عايش. ربي معاكم، ربي نجاح. عايشك.